سبحانه وسبح الرعد بحمده ربيع نفود بحايل. يا سلام شي خيال. يا سلام يوم برق ورعد. سبحان الله هناك في تبرق ان شاء الله. الحين شوف المطر من هناك جاي هنا. شوف حد المطر الخط ذا حد المطر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. شوف المطر محدد سبحان الله من الخط هذا إلين هنا. هذا مطر من هنا إلين هنا. هذا حد المطر. سبحان الله سبحانه وسبح الرعد بحمده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. جو جميل. سبحانه وسبح الرعد بحمده. سبحانه وسبح الرعد بحمده. هباريل. سبحانه وسبح الرعد بحمده. أمطرت يا رب لك الحمد. شوفوا المطر شلون جاي. شوفوا عجائب الله سبحانه. جاي لم من المطر. سبحانه وسبح الرعد بحمده. سبحانه وسبح الرعد بحمده. سبحانه وسبح الرعد بحمده. اللهم صل وسلم. شوف المطر جاي لمنا بدت. لا اله الا الله. امطرت قوة. بدأ يقوى المطر. سبحان الله. سبحان الله جت قوة. سبحان الله والله نزيت فراشي عجبه. ما شاء الله. هجوا هجوا اهرب. ما شاء الله ما شاء الله. اليوم الجمعة ما شاء الله. الجمعة 5 فبراير. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوف ما شاء الله تبارك الله. لا إله إلا الله. خلنا منها يقطع الباب. ما شاء الله شكله برد يجي. زاد سبحان الله. زاد رجع ثاني مرة.
صوت الطيور والدنيا مربعة. طيباي طويتنا. ما شاء الله جاءكم السيل. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. شوفوا هناك المطر هناك قوي. جتنا هناك المطر جاي لمنا مقبل. سبحانه وسبح الرعد بحمده. سبحانه وسبح الرعد. ثقيلة يا ناس شكله برد. صورته؟ ايه ايه انا كاميرا تصور فيلم. برد شكله ذي. سبحانه وسبح الرعد. ايه جاتنا ان شاء الله. سبحانه وسبح. هوا بارد جاي معه. ايه شوف الخط. سبحان الله سابقته ناظر. ان شاء الله. شوف سبحان الله تلقى السحاب يمشي والمطر وراه وقايلين كذا. جت فوقنا الحين. سبحان الله. بدأت تمطر. سبحان الله. بدأت الحمد لله.
قوس الرحمن ومطار القصيم اليوم السادس 6 فبراير 6/2/2021. قوس الرحمن طالع من هنا، من هنا. السلام، منظر